que درت programme وما خرجليش. Les programmes تاعي ماهمش يخرجوا من في دارنا، كلمتي ماهيش تمشي. كانت كلمتي تمشي partout، ماهيش تمشي. واش راكي حابه؟ انا ماشي دايرة story، هذه راهي تفيلمي، ما على بالهاش باللي رايحة تطبخ دوكا ورايحه تتعاير. حتمنشري انا فيا. دايرة في بالي بلي كي نجي لدارنا لبست الجلابه تاعي وزعما ستيكيت روحي باش نجي نتعرس عندكم. قلت معليش، دارنا يديروا لي الشان ويديروا لي الهمه ويديروا لي القيمه، بصح انا كي وليت نجي وما يتحط لي لا كازوز لا كاس jus. حطينا لك العشاء. دني دني دني، لا كاس jus، لا salade de fruits. العشاء هذيك كي تهضري عليه حطيتوه يتعشاو دارنا، حيت ما تعشاوش. تعشينا معاك. لحقت به، ماشي parce que زعما موجدينه لي، دوكا راني قاعدة نستنى. بنين العشاء اللي طيبته لك. chambre تي صادمين فيهم، كل واحد في هذا الدار عنده chambre. واش راهم يديروا ولادكم في chambre تي؟ دار بابيهم. و chambre تي enregistrer مليح واش راني حنهضر لك. الا زدت حطيت رجلي في هذا الدار ما تحلفيش. ما تقيمش فيها، ما يتحطليش ال jus عشيناك، حطينا les jus، les boissons. ما خلقيت chambre تي مسكمه، عندي دوزاني ما خلاوني ندوم، عندي كاس تاعي مكتوب فيه إيمان. ما تديش تدخل للدار، تدخل للدار ça fait longtemps. ما والله حاجة ما تخرج من هاد الدار. Bien sûr. تشوفوا ما حبيتش تعطيني برطايتي. كي تولي يدك خفيفه. كي قلتي. تولي كي خفيفه، كي تولي يدي خفيفة تزيد تشوف، كي تولي تنقص كل حاجة تنقص لها بالحاجة هذا كيما هذه النخلة عندي من المقبل. هذيك عزيزه على ماما، غير رجعي. شابه في الشهر. اي اكي طولتي، اي دارك. بعد ما قيمني هاوليك راني نحكي لكم عليه. هدايا خدمته لي une amie وهاي مكتوبة joyeux anniversaire. هاني نحوس عليه نديه، هاني حنسرقو.